السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك عيدكم، دخل عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله. اليوم كاين العيد الكبير في المغرب، والبارح حنا كان عندنا في إيطاليا. اليوم درت هذا الفيديو هذا باش نشارك معكم السلبيات ديال الغربة، الناس اللي بغاو يجيو للغربة، باش منين تجي إن شاء الله تعرف علاش جاي، فهمتي؟ ماشي تجي وتصدم. هما راه كاينين سلبيات وايجابيات، وان شاء الله الايجابيات هما اللي اكثر من السلبيات. اول حاجة السلبيات اللي كاينه هو ملي كيجيو بحال هاد الاعياد هادو ما كتعيش مع والديك، هما يمشيك باك والعائله، هادو هما السلبيات. وزيد عاوتاني الاجواء هنا راه ما كاينينش، فهمتي؟ ما كتحس لا بلا عيد لا بوالو. بحال انا البارح انا ما كنتش خدام وكان عندنا العيد وتغديت بالطون والخبز، حيت كنت مديبلاسي وما ديتش معايا الماكلة ديالي، الطون والخبز هو اللي ديبانيت فيه، فهمتي؟ هادو هما السلبيات. واي واحد بغى يجي هنايا الله يسهل عليه، الله يجيبكم على خير ان شاء الله. دابا انا درت هاد la chaîne هادي باش بنادم اللي جانا اول مرة وما عنده حتى واحد سوى الله سبحانه وتعالى، اللي عنده الله عنده كل شيء، ودعوة الوالدين هما اللي غيجيبوك هنا ان شاء الله. هاد جوج حوايج هادو هما اللي تعول عليهم، من غيرهم راه ما كاينش لا يعقل عليها، كاين لا عائلة لا والو، لا صحاب لا والو. كيجيو صحاب هنايا ملي كتجي عندهم كيقلبوا وجوههم، الا ما لقاش كيفاش يبروفيتي فيك كيقلب عليك وجهه، فهمتي؟ هاد القناة ديالي كازاوي في نابولي، ومرحبا بالجميع. انا كاين في نابولي وكاين القناة سميتها كازاوي في ايطاليا. الا عجبك الفيديو ما تنساش تابونا عندي في la chaîne، تخلي شي j'aime و commentaire، ومرحبا بالجميع. فهاد القناة هادي نشارك معكم كل شيء ان شاء الله. اي حاجة مريت بها انايا غنوريها لكم ان شاء الله، باش الناس الجداد اللي يجيو تكون عندهم فكرة، فهمتي؟ ما يجيش هو عينيه مغمضين. يلا نخليكم الخوت، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.